السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال المانجمنت ديال سيمستر 1، ليكسبليكاسيون خاصة بالباشلور بكالوريوس اس ان ايكونومي اي جيستيون بجميع الفيليير ديالو، اي اوسي بور لا ليسونس فوندامونتال الإجازة الأساسية اس ان ايكونومي جيستيون، اي بور لي étudiants et les étudiantes اللي كيقراو المانجمنت ولا l'organisation des entreprises ou l'entreprise et son environnement, soit les établissements privés ou les établissements publics. Donc, la partie ديال اليوم c'est la partie numéro 20 الجزء رقم 20 اللي يكون الابيزود رقم 3 ديال لي فونكسيون دونتربريز. كنا بدينا بالفونكسيون دو برودكسيون. المهم انا نحاول غادي نشرح لكم اون ديتاي هاد لا فونكسيون دو برودكسيون. دونك ديجا عرفنا في لا سيونس بريسيدونت la fonction production شنو هي، فهمنا le système de production اللي هو l'ensemble des étapes de processus de production. عرفنا شنو هما les 5 objectifs ديالو اللي قلنا la quantité, la qualité, le coût, le délai et la flexibilité. اليوم ان شاء الله ندخلوا حاجه جديده بالنسبه la fonction de production. غنبقاو نيت fonction de production، غنبقاو نيت fonction de production. نشوفوا l'organisation شنو هو التنظيم، كيفاش كيتنظم l'organisation de la fonction production dans une entreprise. Donc l'organisation de la fonction de production dans une entreprise repose sur la présence de services fonctionnels. Il y a des services fonctionnels, des services très importants qui s'aident في l'organisation de la fonction de production، qui s'aident في التنظيم ديال الفونكسيون دو برودكسيون. دونك الفونكسيون دو برودكسيون عرفنا شنو هي، يعني الوظيفه ديال الانتاج. Donc, on est responsable là le processus de production de l'entreprise. Mais les étapes dialogue. L'ensemble des étapes de la production, كلهم كيتكلفوا بهم fonction de production. Donc, d'abord, نشوفوا التنظيم l'organisation de la fonction de production. Donc, l'organisation de la fonction de production dans une entreprise repose sur la présence de services fonctionnels. يعني les services fonctionnels ضروري خاصهم يكونوا، وإلا كانوا هاد les services fonctionnels donc هنا la fonction de production كتكون l'organisation ديالها مزيانه. donc هنا on dénombre 4 principaux services fonctionnels qui prennent en charge la préparation du travail, le contrôle du bon fonctionnement de la chaîne de production. donc les services fonctionnels اللي قلنا انهم مهمين pour l'organisation de la fonction de production هما 4. donc شنو هما؟ كاين l'étude, les méthodes, l'ordonnancement et enfin le contrôle. donc كتبوا هادشي l'organisation de la fonction production dans une entreprise repose sur 4 principaux services fonctionnels. donc les services fonctionnels sont très importants مهمين pour l'organisation de la fonction de production dans une entreprise. يعني بحال قلنا دابا fonction de production فيها دي فونكسيون ولا دي سيرفيس اللي هما صغار. يعني دابا fonction de production كتكون دي سيرفيس، يعني ماشي كتسمعوا fonction de production كتقولوا كلشي كيديروا fonction de production كدير هي ديك الخدمه كتكون مجموعه. لا، راه au sein d'une fonction راه كاينين la répartition des tâches. هاد la tâche ديال l'étude، هاد la tâche ديال contrôle، هاد la tâche ديال méthode،
عاد لا تاش ديال اوردونونسمون. دونك يعني لي تاش لما كتسمعوا فونكسيون دو برودكسيون هذه هي فونكسيون دو برودكسيون. مثلا راه هادشي راه مقسم، يعني كاين واحد سيرفيس 1 كاين سيرفيس 2 كاين سيرفيس 3 كاين سيرفيس 4. سيرفيس 1 كيدير ليتود، سيرفيس 3 جوج ميثود مكلف بلي ميثود دو برودكسيون، سيرفيس 3 لوردونونسمون يعني الجدوله كيدير هذوك لي زوردونونس وداكشي لوردونونسمون ولا كيعطي لي زودر. اي اونفان الكونترول هادشي راه كيكون اونشيني يعني سيرفيس كي امباكتي ان سيرفيس. دونك يعني ان هاد لي سيرفيس فونكسيونيل اللي قلنا انهم بريزونس ديالهم il est très important pour l'organisation de la fonction de production. هاد لي سيرفيس هادو كيبداو من البريباراسيون دو ترافاي هنا هو اي لو كونترول ديالو من البريباراسيون حتى لو كونترول. دابا نشرح لكم شاك سيرفيس شنو فيه. نبداو بليتيد. ليتيد يعني الدراسه. هاد ليتيد شنو كيدير؟ كيحدد لينا النماذج الاوليه ديال لي برودوي اللي كتنتج لونتربريز، وكيعطينا شنو هما لي كاركتيرستيك ديال البرودوي، كيفاش شنو هما المكونات ديالو اكسيتيرا. دونك هاد ليتيد هاد ليطاب ديال ليتيد il conçoit les prototypes يعني النماذج الاوليه prototype des produits de l'entreprise. يعني كي ليتيد يعني كيعطينا النماذج الاوليه بحال قلتي مثلا شي شركه ديال العقار بتبني ديال البنايات. دونك كيدير لنا واحد ليتيد، هذاك ليتيد كيديروا لنا واحد التصميم، هو التصميم ديال الحيوطات، التصميم ديال الساس، التصميم ديال كلشي يعني. دونك il conçoit les prototypes des produits de l'entreprise et en donne une définition complète يعني كيعطينا واحد ديفينيسيون اللي هي كومبليت البرودوي ديال لونتربريز. ها البرودوي ديال لونتربريز شنو هما التصميم ديالو، شنو هما لي كومبوزون ديالو اكسيتيرا. هذا بور ليتيد. نشوفو دوزيام سيرفيس. بعد ليتيد كنجيو الميثود. لي ميثود هاد السيرفيس ديال لي ميثود شنو هو الفونكسيون ديالو، المهام ديالو هو ديفيني لي ميثود دو برودكسيون، لي ميثود ولا لي مود دو برودكسيون يعني الطرق ديال الانتاج، الطرق اللي نديرو باش نقدروا ننتجوا هذا البرودوي هذا اللي حددنا البروتوتيب ديالو، التصميم ديالو في ليتيد عند سيرفيس ايتيد. دونك سيرفيس ايتيد كيصيفط هذا التصميم الميثود. ميثود ديفيني كيحددوا لينا ديفيني لي ميثود de production qui vont être utilisés pour réaliser le produit proposé par le bureau d'études. دونك هذاك لو بيرو ديتيد السيرفيس الاول حدد لينا البروتوتيب ديال البرودوي، التصميم ديالو. دونك كيجيو البيرو دو ميثود، سيرفيس دو ميثود، هما كيحددوا لنا لا ميثود دو برودكسيون، كيفاش ممكن ان ننتجوا هذا البرودوي ديال لي زيتاب ديال البرودكسيون ديالو، شحال ديال الوقت، كيفاش غننتجوه. يعني كيحدد لينا لي ميثود دو برودكسيون اللي ممكن انهم تستعملوا باش ننتجوا داك البرودوي اللي
بروبازا علينا البيرو ديتود. troisième سيرفيس اللي هو لوردونونسمون. لوردونونسمون يعني داك الجدوله كيدير لي زوردونونس جداول يعني بحال قلنا لي زيتاب. هو هاد لوردونونسمون assure le lancement proprement dit de la phase de la production en cherchant à minimiser les délais globaux de production et ce pour un coût global qu'il ne faut pas dépasser. المهم هاد l'ordonnancement شنو كيديروا؟ هما كيحرصوا على البدء ديال البرودكسيون. هما اللي كيأسيرو لو لونسمون بروبر ديال لا فاز دو برودكسيون. دونك هاد لوردونونسمون كيحاولوا انهم يمينيميزيو لي ديلي دو برودكسيون يعني المده ديال الانتاج. حيت هما الجدولات كيقول لك هاد البدايه مثلا هاد لو برودوي لا ترانسفورماسيون ديال الماتيير بروميير تكون هاد المده. عطينا واحد سومي فيني يتحول برودوي فيني في هاد المده. كيحاولوا انهم يقلصوا داك لو ديلي جلوبال دو برودكسيون. اي اوسي كيقلبوا انهم يمينيميزيو لي كو جلوبال التكاليف ديال الانتاج. خاصهم ما يديباسوش داك واحد البلافون ديال لي كو. دونك لوردونونسمون هاد السيرفيس assure le lancement proprement dit de la phase de production en cherchant à minimiser le délai global de production. دونك كيما قلت لكم هما كيحرصوا على البدايه ديال المرحله ديال الانتاج. وهما لوبجيكتيف ديالهم انهم يحاولوا انهم يقلصوا داك لو ديلي داك الاجل داك المده ديال الانتاج. مينيميزي لو ديلي جلوبال دو برودكسيون et le coût حتى la même chose le coût global. يعني انهم كيقلبوا انهم مينيميزيو لو ديلي دو برودكسيون وحتى لو كو جلوبال ديال لا برودكسيون. دونك ابري دونك ايتيد من بعد ميثود من بعد اوردونونسمون. اوردونونسمون هما اللي كيسهروا على العمليه ديال الانتاج يعني لي ديلي لي كو كلشي. كاتريام سيرفيس ولا كاتريام ايتاب هو لو كونترول. مراقبه. الكونترول راه شي حاجه مهمه يعني فيريفيكاسيون. ديما ملي كنسمعوا لو كونترول vérification. هذا se charge de vérifier que les services opérationnels remplissent bien leur mission dans les conditions définies par le bureau de méthode, que ce soit en termes de délai ou la qualité de rendement. هذا qui vérifie واش هاد les services opérationnels يعني دوك الناس اللي مسؤولين على لا برودكسيون يعني لي شيف ولي زوفريي العمال واش داروا نيت داكشي اللي قال لهم سيرفيس ديال لوردونونسمون. واش كملوا المهمه مزيان واش داروا ديك المهمه اللي عطاهم. يعني كيشوفوا واش احترموا لي ديلي واش احترموا لي كو واش احترموا لا كاليتي دو روندمون يعني لا كاليتي دو برودوي كلشي هادشي. دونك هذا كونترول سو شارج de vérifier que les services opérationnels هما هادوك اللي كيديروا الانتاج يعني يعني كنتكلموا هنا لي زوفريي مثلا لي زوفريي remplissent bien leur mission. واش داروا المهمه ديالهم حيت المهمه ديالهم هما انهم ينتجوا ويحترموا هذاك لوردونونسمون هذاك الجدول اللي عطاهم سيرفيس اوردونونسمون. دونك charge à vérifier que les services opérationnels c'est-à-dire les ouvriers par exemple remplissent bien leur mission
dans les conditions définies par le bureau des méthodes. يعني نزيد لي bureau de méthode. يعني داكشي اللي عطانا البيرو دو ميثود. ها الميثود دو برودكسيون كيفاش غتكون. ابري كيجي لوردونونسمون كيقول لهم ها شنو bureau de méthode et d'ordonnancement. Que ce soit en termes de délai et de qualité. هذا هو لو كونترول. يعني كيشوف واش هادوك لي زوفريي واش هادوك لي سيرفيس اوبيراسيونيل داروا خدمتهم مزيان، واش فريمون داروا داكشي اللي عطاوهم البيرو دو ميثود و البيرو دوردونونسمون. دونك هادشي اللي عندنا في لورغانيزاسيون دو لا فونكسيون دو برودكسيون. المهم بالنسبه لا سيونس الجايه ان شاء الله جو في ايسايي باش نيكسبليكي ليكم le principal forme d'organisation de la production. D'abord, dans l'organisation de production, je fais les services. Et ça, je fais les formes d'organisation de production. Je fais les formes traditionnelles ou les formes modernes d'organisation de production. Parce que après, le mode de production, بالنسبة à la fonction de production. J'espère que vous avez